لما خطيبتك تطلب حاجة وانت ما تعملهاش. بقول لك ايه يا حاج، انا كنت عاوز 100 جنيه. بتقول ايه؟ معلش والله خطيبتي عاوزه تخرج النهارده وانا معيش ولا مليم في جيبي. يا ابني انت مش لسه جايب لها تليفون الاسبوع اللي فات؟ معلش يا حاج الدنيا اتطورت والكلام ده كان الاسبوع اللي فات. لا ده انت تروح توافق بقى، انت مخطوب لها عشان تدفعك دم قلبك وكل شويه خروجات وتليفون ومش عارف ايه ايه، وانت ماشي زي الهفق كده وخلاص. يعني اعمل ايه يا حاج؟ طيب هو اللي تعمل ايه؟ سهل، اخش اكلمها على الفاتس اب على الانستجرام اللي على الفيسبوك وقول لها مفيش خروجات. نعم انت عاوزني اقول لها مش هنخرج النهارده؟ لا ده انت مش عارف اللي فيها بقى. لا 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 انت خايف ولا ايه منها؟ يالا ما تخليك راجل زي ابوك. انا خايف؟ لا ده انت ما تعرفش ابنك بقى وقت الجد بيعمل ايه. اسمع اقول لك ايه، مفيش خروج النهارده، انت مش مخطوبه لها عشان احقق لك احلامك، وما تطلبيش مني اي حاجه على كده. اهي بعتت الرساله، شوف بقى العياط والحزن اللي هتلاقيه. احقق امالي الدبله دي ليه عشان احقق امالي؟ الفلوس دي ليه عشان احقق امالي؟ خطيبتي عشان احقق امالي. خطيبتك طلعت عنيفه قوي.